ريزو على طريقتي. يبكي. صدور دجاج مقطعيها بهذا الشكل، بهارات دجاج، ماجي powder، ثوم powder، بصل powder، شوية بابريكا، شوية فلفل اسود، ملح، هيل مطحون. هاي البهارات اللي راح نستخدمها. ناخذ خاشوقة double نضيفها على الدجاج، زيت زيتون، عصير ليمون fresh، خاشوقة double لبن. وهسه نخلط المواد، خليه يتبل من ساعة إلى 4 ساعات. بصل، شوية ثوم fresh، نضيف خلطة البهارات اللي بقت عندنا كلها، نحمس كلش زين، نخلي شوية كركم. هسه نضيف التمن، نقول بسم الله، حمسة بسيطة. نضيف المي، نغطي التمن ونخليه لحد ما يفور. بدا يفور عندنا، ننصي النار مالتنا لحد ما شوية يبدا ينشف المي، بعدين راح نهدر. هنا التمن صار جاهز عندنا، مو كلش ناشف، اطيب يكون بالريزو. اربع بيضات، شوية خل طبيعي، هنا عندنا طحين ابيض، شوية ثوم powder. هسه نقول بسم الله، نغطسه بالبيض، بعدين بالطحين، بعدين بالبيض، بالطحين، بسم الله، لحد ما يصير عندنا الدجاج لونه ذهبي. هسه الدجاج جاهز عندنا. مايونيز، كاتشب، خردل، شوية بابريكا حلوة او حاره، شوية شكر، ونخلط كلش زين. ونقطع الدجاج على شكل مربعات، نخلي طبقه من التمن، نضيف الدجاج، نضيف الصوص، بسم الله الرحمن الرحيم.